السلام عليكم، معكم سفيان السنتيسي من وي ديزاين، ال formation ديال HTML. وحنا دابا في الدرس الرابع، واخر مرة دوينا على les paragraphes و les div. خلينا div، حيدنا les paragraphes، خلينا div غير باش دابا حيت غنبداو نستركتوريو في la page ديالنا. قبل ما نبداو نستركتوريو في la page ديالنا، غادي نعرفوا شحال عندنا حنا من حاجة في ال page. قلنا عندنا ال header واحد، يعني هو l'en-tête، هو الفوق ديال la page، وعندنا الموني هو جوج، وعندنا ديك الساعة le corps de la page، ونقدروا نزيدو footer من بعد. ولكن لحد الساعة عندنا header، menu، وغيكون هنايا ال contenu، يعني داكشي اللي معمر la page. يعني شحال من div؟ ثلاثة. نديرو واحد، نزيدو جوج، نزيدو ثلاثة. هنا غيكون اي حاجة عندها علاقة بال header، يعني ب l'en-tête. نديرو l'en-tête باش حنا بلد فرانكوفون، ونديرو هنايا المونو، وهنايا le corps de la page، يعني الوسط ديال la page. نجيو هنا ناكtualiزيوها، l'en-tête، ال menu، le corps. ودابا غنشدو هادو وغنبداو نبوزيسيونيو فيهم باش نقادوهم، وغنلونوهم باش يبانو لينا. نمسحوهم، نمسحو منيو، نمسحو corps، ونمسحو en-tête. وغنجيو هنايا وغندوي لكم على واحد الحاجة سميتها style. دابا هاد ال div هذا قلت لكم قبيلة ما كيبانش، ولكن كيفاش كنتحكموا فيه؟ كنتحكموا فيه من واحد الحاجة سميتها style. هاد style هو واحد ال langage سميتو CSS. ال langage سميتو، انا كتبها لكم هنا لتحت، CSS، تقدروا تقلبوا عليه. وحنا راه غنديروا واحد ال formation على ال CSS كامله، يعني باش غير تصبروا شوية بدل ما نساليو ال HTML ونبداو في ال CSS ان شاء الله. donc قلنا style، بحال دابا هاد ال div هذا بغيتو انا تكون عنده forme مربعه وباللون ديالو كحل. غنديرو ال width ديالو، يعني العرض ديالو 100 pixels، وحاولوا تكتبوا معايا باش تفهموا. ونديرو espace ونديرو ال height ديالو حتى هو 100 pixels، وغنديرو ال background نديروه اللون ديالو كحل، اسود، يعني هو كحل. وغنجيو غنكبر شوية هاد la page هادي باش يبان لكم. voilà، كنجيو حدا div وكنديرو espace وكنخليوها مسدودة من هاد الجهه، شا ما كنخليوش بحال هاد l'espace. هادو ماشي مشكل الا كانوا بزاف ديال l'espace ولا داكشي، ولكن من الاحسن تكون قريبه لها وتكون بعيدة عليها غير ب espace واحد. background هي normalement background color، وغنديرو sauvegarder ونشرح لكم. دابا حنا درنا ليه ال width، يعني درنا العرض ديالو هو 100 pixels، العرض ديالو horizontalement، يعني افقي، افقيا عنده 100 pixels. 100 pixels point ديال les écrans سميتهم des pixels، وهنايا 100 pixels ديال الطول عموديا. وغنديرو enregistrer وغنجيو نشوفو شنو عطانا. عطانا مربع كحل. يعني اش قلنا؟ قلنا 100 pixels على، ها انت، 100 pixels على 100 pixels واللون ديالو كحل. ها هو عطانا اللون ديالو كحل. بغينا اللون ديالو يكون شوية gris. هاد الالوان هادو تقدروا تلقاوهم في فوتوشوب، وتقدروا تلقاوهم كاين des sites اللي كيعطيو الالوان. يعني غتمشي لجوجل وغتقلب، غدير sélection de couleurs. voilà، هو اول site لقيتو ديال les codes de couleurs. كتعزل اي لون وكتهز هاد le code هذا، بحال دابا هاد الزرق هذا 45 3 C E 2، ويعطيك هذاك ال couleur في هاد البلاصة هادي. حنا قلنا gris، غنتيستيو ال gris. voilà، ها هو ال gris ديالنا. ودابا نقدروا نكتبوا شي حاجة هنايا وغتبان وسط هذاك ال div اللي قلنا. غنزيدو mais باش ما يكونش داك ال gris قاصح بزاف وتبان الكحل وسط منه. voilà، سفيان وسط من هذاك ال div هذاك. ودابا غادي نجرو هاد ال div هذا من هنا حتى لهنايا باش نديرو header كبير، وموراه غنديرو منيو، وموراه غنديرو ال corps ديال la page. يعني دابا في الحلقة الجاية نكملو في ال header، وغادي نخدمو على ال header اكثر. بقاو معنا، ولا ما كنتوش شفتوا دوك الفيديوهات الاولين عاودوا رجعوا شوفوهم وعاودوا خدموهم مزيان، حيت دابا غندخلوا في اللي اصعب.